وين هم ينشفون الملابس في اللاندري. تعذيب الملابس. عمره 750 سنة. بين الفرش كلها معابد. المعابد هني انواع واشكال، علم الكهانة، علم الكواكب. اهلا وسهلا اخوتي الحلوين اخوتي الطيبين، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اليوم في الهند في كيرلا في فورت كوتشي في شنو؟ في عرس. يا المرس قاعدين هنا. هذول ام وابو العروس اللي قاعد يصير طقوس الهندوس للزواج، واليوم انا بالزي الهندي راح نحضر المراسيم ونشوفها. اخوتي الحلوين اخوتي الطيبين، اليوم انا راح اوريكم اللي قاعد يصير بالافلام الهنديه بس على الطبيعه. وين داخل عندي بفلوق هاي خالد تبيها على اليوتيوب. للحين لا زال العرس قائم، دشت العروس والشارع عدى فل. الحمد لله اليوم الشمس طلعت وفي اخبار خير ان المطار ان شاء الله قريب يبطل، يمكن نرجع بالسلامه باقرب وقت. المهم الحين راح ناخذكم انا وصلاح حق مكان وايد حلو، راح تستانسون والله العظيم، والله راح تستانسون. المهم لا تنسون اللايك والشير. الحين اذا عجبك المقطع حط لايك، راح نركب التيك توك مع موسى. نمستي اخوتي الحلوين اخوتي الطيبين، احنا الحين موجودين داخل المصابغ اللي يغسلون فيها الملابس. يعني لما تروح فندق تقول له هاك ملابسي اللاندري، هاك ملابسي، روح غسلها، يغسلها في هذا المكان. ولكن الغريب في هذا الموضوع انه هم هني يغسلون الملابس بطريقه مو نفس شوفوا بعيونكم. المرحلة الأولى ياخذون القطعة مثل ما انتم شايفين ويفركها فرك يليشها تليش، يعني يخلي القطعة حتى لو كان داخل الخام في وسخ أي تاي أي بطيخ. ثاني مرحلة مرحلة تعذيب الملابس علشان الملابس تصير نظيفة. واخيرا لقينا جهاز ممكن يغسلون فيه الملابس غير ايدهم. يعني تخيلوا يا جماعة هذا الحين هذه هي الغسالة. بوري كاليد هال هاليدي كاليد حميد هال هاليدي بلبان دلكتا هال هاليدي هلكتا هلكتا هال هاليدي. هي الموضوع عبارة عن غسالات يدوية بالإيد، شيء جدا بدائي بس جدا فعال. أيوة بدائي صح. لو يشوفون الأشياء اللي تطلع من عندهم كيف يقدرون يغسلون، كيف يقدرون ينشفون، فيهم طاقة إيجابية إن يقدرون يطورون بشيء. حتى لو ما عندهم حتى لو ايتمز يعني لو إنه مو متوفر الشيء عندهم صح. يوصلونه. الحين اخوتي الحلوين اخوتي الطيبين راح نوريكم وين هم ينشفون الملابس في اللاندري. هذا اللاندري طبعا يغطي وايد فنادق حوالينا، وكل اللي قاعد يجون فورت كوتشي لما يقولون نبي اللاندري ملابسهم قاعد تي بهذا اللاندري، لانه يعتبر اكبر لاندري في الفورت كوتشي.
هذه المصبغة موجودة، عوايل اتفقوا من زمان من سنة 1720 انهم يشتغلون في هالمكان، يعني كل ماله يتوارث وهالمكان هذا موجود. المهم اخوتي الحلوين، بعد ما شفنا وين ينشفون تي للمرحلة الأخيرة، المرحلة الأخيرة وايد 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 قوية لازم تشوفونها، اللي هي مرحلة التنشيف والتضبيط والحركات والأشياء اللي ما تنشف يعيدون ينشفونها هني. اوتي يكون في الملابس بس مو على الكهرباء، على الفحم، داخله فحم. وهذا اوف ثقيل. وهذا هو الاوتي اللي هو بالطريقه الحديثه اللي على هو الكهرباء. دائما بالكويت نشوفه عندنا هم بعد. شوفوا انا وين دشيت، الله، بين الملابس بين الفرش، ريحتها زينه. شوفوا شلون اخوتي الطيبين يردون الملابس كل جديده، والملمس يعني القميص شاد، كنا توني مشاريه من مكان شي قوي والله العظيم. شوفوا hand washing and ironing, not machine this one. باي باي، ثانك يو. اليوم انا بستغل الفرصه هذه لان الشمس موجوده وشويه في رطوبه، وراح احاول اني انا اروح اكثر اماكن بخاطري انا اروح لها. عقب ما شفنا اكبر لاندري في كوتشي، فورت كوتشي من سنه 1720، الحين راح نروح مكان وايد قوي. خليك معاي، واذا ما حطيت لايك حط لايك. الحين بنوريكم بيت عمره 750 سنة، والبيت هذا صاحبه كابتن سفينة، كابتن باخرة. بنى البيت هذا على طريقة الباخرة، شكله كنا باخرة. راح اوريكم البيت اذا قدرنا ندش داخل، او راح استعرض لكم اياه من برا. لا شكله مسكر ما راح نقدر ندش، بس فعلا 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 البيت شكله كنا باخرة. ايوه اخوتي الحلوين، احنا الحين موجودين عند الشيب هاوس. في الهند ديانات وثقافات وقصص كثيرة. في هذا الجزء من هذا الفلوج كان عندي فضول أبي أتعرف على بعض من قصصهم اللي تخصهم، ودخلت محل يبيع أصنام وتماثيل. مودستر. In Arabic you call مودستر. وقعدت أسأل شنو قصة هذا وشنو قصة هذاك، لأن القصص مختلفة من مكان لمكان. هذا البوذا اللي يعبدونها بعض الديانات، هذه إله عندهم. وهذا إله اسمه جيفا، إله القسوة والتدمير، إله رئيسي في الهندوسية، إله الرقص. يا جماعة الغريب في الموضوع أن مدسل الموظف اللي موجود داخل هذا المكان اللي هو فيه يبيعون مجسمات ويبيعون أصنام، هذا الشخص اللي موجود هني مسلم يا جماعة، مسلم. نمستي. وصلنا منطقة هني كلها معابد، المعابد هني أنواع وأشكال. توني دشيت هني، حطيت ريولي هني بالغلط، كان يقول لي ممنوع لأن المكان هذا مقدس، ما يصير تدشه بالجوتي أو شيء نفس هالكلام. هذا معبد بقر تابع للجيفا اللي قبل شوي كلمتكم عنها. طبعا داخل هني في مكان مقفول، هناك داخل يمارسون فيه علم الكهانة، علم الكواكب، يقرون يعني اللي يقرأ المستقبل واللي يقرأ الكيف واللي ما أدري شنو، كله داخل هني. لوحة مكتوب عليها يدعون لك ويصلون لك علشان تكون بصحة جيدة، ولكن ب25 ربية. شفتوا هذا المعبد اللي وراي؟ معبد غريب، وايد غريب، يعبدون الكواكب علشان الحظ. لنفترض ان برجك القوس، يروحون يصلون حق الكواكب اللي تخص برجك علشان يكون حظك وايد زين. طريقتهم للعبادة تختلف، واللي قاعد تشوفونه الحين مثال.
وعند أغلب المعابد في حصالة تحط فيها تبرعاتك للمعبد. وصلت مكان وايد غريب، معبد يعبدون الملح علشان يعطيهم صحة جيدة. الغريب في الموضوع يا جماعة ان اللي يحرس هذا المعبد، معبد الملح، علشان الصحة، صحته مو جيدة. معروفة الهند بالبهارات، وفي زيارتي أبي أشوف أكبر الأماكن اللي تسوي السبايس. الحين قاعد نصعد علشان نشوف الجنجر اللي انتم بالبيت تستخدمونه، اللي ياخذونه من الهند من نفس المكان. مصنع البهارات اللي قاعد يوصل حق كل الخليج انا موجود فيه الحين. حلاوة زنجبيل، قهوة الأعشاب، سمسوي. عندهم اشياء وايد حلوه ورخيصه، يعني كنت بقول لكم ان ترى الهند رخيصه وايد، يعني ما راح تقدر تصرف وايد، بس دير بالك من بعض الناس طماعه، مو كلهم طماعه. ها؟ No, because I don't have a place in my bag. يعني اغلى شيء شريته تقريبا ب 400 روبيه، 150 روبيه يعني تقريبا دينار و50 فلس. الرجعة إلى الكويت كانت وايد صعبة. ركبنا باص من كوتشي إلى حيدر أباد، 24 ساعة داخل الباص، وبعدها ركبنا الطيارة 5 ساعات من الهند للكويت. كانت تجربة وايد حلوة، تعرفت فيها على ناس في قمة الإيجابية، وتعلمت في هذه السفرة وايد أشياء. سحابة أمل، شكرا لكم، وشكرا لك أو لك على المتابعة. عندي طلب أخير، إذا حسيت أن المقطع يستاهل لا تنسى تنشره. أخوكم خالد السعدون من قناة آي خالد تي في على اليوتيوب. باي باي.